انظر إلى تلك الأسماك العملاقة، إنها أسماك شيطان البحر أو أسماك المانتا. لا يغرك مظهرها الضخم ولا تقلق من اسمها الغريب، فهي أبرأ من ذلك بكثير. فتلك الأسماك تتغذى على العوالق، فلا تشكل أي نوع من أنواع الخطر على الإنسان. فماذا يخفي ذلك العملاق البحري من أسرار؟ تمتلك أسماك المانتا أكبر دماغ سمكي في العالم. هناك نوعان من أسماك شيطان البحر، فالأول المرجاني والثاني المحيطي العملاق. وتعيش أنواع شيطان البحر المرجاني في المياه الساحلية في المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية. أما شيطان البحر المحيطي العملاق فتهاجر تلك النوعية في المياه المفتوحة، فيما يصل عرضها إلى 7 أمتار أو ما يعادل 23 قدما، ويصل وزنها إلى 2 طن. ولله في خلقه شؤون وتدابير. فتلك الأسماك العملاقة لها ما يشبه الجنحان وزعانف كالقرون تجمع بها العوالق كي تتغذى، فهي لا تكف عن الحركة وإلا نفقت. ترفرف المانتا بجناحيها باستمرار داخل المياه لأنها لا تملك مثانة العوم، فإذا توقفت عن السباحة سقطت إلى القاع. الحركة بالنسبة لها ضمان للاستمرار على قيد الحياة، قد تسبح منفردة أو في جماعات. المانتا متعاونة مع غيرها من الأحياء البحرية، فهي تحمي الأسماك الصغيرة بحجمها الضخم. عملاق الأعماق هذا هو محط اهتمام علماء الأحياء البحرية والباحثين، حيث إنها كائنات لطيفة ومثيرة للاهتمام، وذيلها يخلو من الأشواك، فلديها حمض نووي وتصرفاتها مختلفة فيما بينها. تتكاثر ببطء وتعيش طويلا، ما يجعلها عرضة لخطر الاستغلال المفرط. تلك الأسماك العملاقة معرضة للصيد المستهدف، لأن لحومها تعتبر وجبة قيمة لدى سكان الفلبين. وفي أستراليا وكاليفورنيا سابقا كان يتم استخلاص زيت الكبد منها واستخدام جلدها كمادة كاشطة. ولأن أسماك شيطان البحر لطيفة فهي تتواجد بكثرة في أماكن الغواصين، فهم يداعبون الشيطان العملاق ويسبحون حوله بكل أمان.